ليه بنبقى محتاجين جي بي يوز؟ زي ما اتكلمنا في الاول، الديب ليرنينج في 3 مين بيلرز او اساسيات هي اللي بتخلي الديب ليرنينج ليه قيمه والبرفورمانس بتاعه كويس. اول حاجه هي الالجوريثمز اللي اتكلمنا عليها طول الموديولز اللي فاتت. بس الالجوريثمز دي زي ما قلنا ممكن تحتاج اسابيع عشان تشتغل. اللي بيخليها بتدي ريزلت سريعه هو الباورفول هاردوير، والباورفول هاردوير زي ما اتكلمنا هو الجي بي يوز. ولازم يبقى عندنا الداتا او زي ما قلنا بيج داتا. فاحنا هنا بنتكلم على الجي بي يوز، وزي ما قلنا انه الجي بي يوز او اي بارلل هاردوير ليه قيمه كبيره جدا مع الديب ليرنينج، لانه الليرنينج الجوريثم المبني على الباك بروباجيشن والايرور مينيمايزيشن طبيعته ان هو بارلل، وان هو معتمد على بارلل اوبريشن وماتريكس اوبريشن بقوه. فبالتالي السبيد اب فاكتور هنا هيبقى اكسبكتد انه يبقى عالي جدا. فمثلا احنا ممكن في الفيد فورورد، احنا قلنا انه التريننج فانكشن مبنيه على 3 ستيبس: فورورد، باكورد، ويت ابديت. ففي الفيد فورورد احنا ممكن نفيد فورورد باتشز، وممكن الباتشز دي تتم على ديفرنت كورس. فبالتالي لو عندنا 3000 كور ولا 2000 كور، ده بيدينا سبيد اب فاكتور عالي جدا. الباك بروباجيشن ايرور نفس الكلام، الدلتا دبليو ممكن نحسبها ان باتشز، وبالتالي نفس الباراليزيشن فاكتور موجود. والويت ابديت احنا بنقول النيو دبليو ايكوال اول دبليو بلس دلتا دبليو. البلس اوبريشن دي ستيل برضو ممكن تتعمل على باراليل كورس. فالالجوريثم in nature is highly parallelizable. historically كان الجي بي يوز هي graphics processing units من الاسم، فهي مستخدمه في الجرافيكس، ملهاش اي علاقه بالماشين ليرنينج ولا الديب ليرنينج. بدايه من سنه 2012 و2011 ابتدى الناس الريسيرشرز وخاصه في جامعه تورونتو ان هم يستخدموا الجرافيكس بروسيسنج يونتس دي، يستخدموا الكورز اللي جواها ان هم يستخدموها في الماشين ليرنينج. واشهر سبلاير للجي بي يوز هم انفيديا. نزلوا لايبراري، اللايبراري دي اسمها كودا. نقدر نفكر فيها على انها كومبايلر زي السي كومبايلر، ما انت بتديله كود وهو بيبقى عارف الماشين بتاعتك او البروسيسور بتاعك، وبيترجم الكود الهاي ليفل كود زي السي بلس بلس لماشين كود واسمبلي كود بيزد على معرفته بالهاردوير. فالكودا ده برضو ممكن نفكر فيه على انه كومبايلر بس سبيسيفيك للجي بي يوز بتاعه انفيديا. فبالتالي دي اللوست ليفل لايبراري اللي اي فريم ورك محتاجها. الناس في تورونتو استخدموا اللايبراري دي ان هم يبنوا فوقيها لايبراريز مخصوص سبيسيفيك للديب ليرنينج. ففي البدايه بنوا لايبراري للديب نيورال نتورك، بعد كده للكونفوليوشن نيورال نتورك زي ما هنتكلم عليها بعد كده، ولللينير الجبرا ان جنرال، وده ستاندرد موجود، وللكمبيوتيشن للكالكوليشنز والكمبيوتيشنز هنتكلم على الحاجات دي بالتفصيل. كل اللايبرز دي هايلي اوبتمايزد ومبنيه فوق الكود، فبالتالي بقى عندنا another layer on top of الكود. بس ده مش كافي، او البروجرامينج ايفورت مازال كبير علشان نستخدم اللاير دي دايركت. ابتدى الناس تبني حاجه اسمها فريم وركس، والفريم وركس دي بقت هي اللي بتكلم اللايبرز دي دايركت. والبروجرامر عشان يبني ابلكيشن وليكن سبيتش اندرستاندينج، ايمج اناليسيز، لانجويج بروسيسنج، اي ابلكيشن، ما هوش محتاج ان هو يتعلم كودا ولا ان هو يتعلم اللايبرز اللي اوبتمايزد اون توب اوف كودا. كل اللي هو محتاج يتعلمه هي الفريم وركس دي، وازاي يقدر يكتب كود بيتعامل مع الفريم وركس دهيت. ومعظمها البروجرامينج لانجويج بتاعتها بايثون او سي بلس بلس او لانجويجز بسيطه في التعامل معها.